لا تقلق ولا تيأس من رحمة الله. إن رحمة ربي وسعت كل شيء. ومن التسليم أنك لن تستطيع أن تكون نبيا أو صحابيا. مع ذلك ليس من الصعب أن تكون كل ما تشاء سواهما بعد أن تركب كل صعب وذلول. إي والله تستطيع أن تكون عالما كبيرا وأديبا أريبا ومعلما عاليا ومحاذرا ذا حبرة ودكتورا باهرا ومهندسا شهيرا وطبيبا ماهرا. نعم، لا تقلق ولا تقلق ولا تيأس. لا تقلق ولا تيأس.